والسعادة نتاعو قايمة على السعادة استهلاكيه. باش نسالكم سؤال: خرج iPhone جديد، شكون فيكم يحب ياخذ ال iPhone الجديد هذايا؟ جاوبوني بكل عفوية بطبيعة الحال. الكل نتصور. وكي تاخذ ال iPhone هذا شنو تحس؟ رضا هكا. لا لا، نتصور حاجة اقوى من هكا برشا. قمة في السعادة. قمة السعاده. بعد ما تاخذ ال iPhone هذاك جمعتين في يديك، شنو يصير لها السعادة هذيك؟ تتنحى. تتنحى. donc هي السعادة زائله، donc ما فما حتى انسان فينا قادر على بلوغ السعاده، يعني يقعد طول حياته فرحان. باش نقعدوا ديما نلوج. وقته تتنحى. باش نقعدوا ديما نلوج وديما على مطلب السعاده. مع Math Universe تقرا المواد الكل من دارك. باش تعرف اكثر تنجم تتصل بينا.